السلام عليكم. النهاردة معادنا إن شاء الله نركب جسم العروسة ونركب شعرها. أول حاجة هنبدأ بيها هناخد الجسم، المنطقة العلوية من الجسم، هندخل الفايبر كويس وهنحط في النص بالظبط قلم يكون واصل لنص الجسم تقريبا، ونسيب منه قطعة صغيرة هي اللي باينة، ولو ما فيش قلم ممكن أي ستيك خشبي. هنبدأ نخيط من اليمين ومن الشمال ونسيب جزء من القلم باين، ونيجي عند الراس من ورا ناخد علامة بالقلم الرصاص بحيث ان الجسم والرقبة تكون في منتصف الراس، ما تكونش جاية يمين او شمال. العلامة دي هنفتحها من النص فتحة صغيرة، الفتحة دي هيدخل منها القلم او الستيك الخشبي، وبعد كده هنثبت بالخياطة زي ما انتوا شايفين كده بالشكل ده. كده الرقبة في نص الراس بالظبط، ونتأكد ان هي ولا جاية يمين ولا شمال. هنجيب إبرة طويلة وهنجيب خيط سميك وهنبدأ نخيط حوالين القلم ده، هنروح وهنيجي أكتر من مرة بحيث نثبت القلم بالجسم العلوي في الراس. طيب الجزء ده هيبقى باين من العروسة من ورا؟ لأ، الجزء ده مش هيبان، هيختفي بعد كده، هتبقى طالعة بشكل نظيف جدا. بس الخيط ما يكونش خيط خياطة عادية، الخيط يكون سميك. هنثبت كويس، بعدين هناخد الجسم هنخيطه في الراس وما بينهم طبعا القلم ظاهر اكتر من مرة، هنروح ونيجي لحد ما نتأكد ان الجسم والراس ثابتين في بعض كويس قوي. خلاص هنيجي على الرجل، هنقسمها من النص بخط، وهنحط على اطراف الخط ده نقطة يمين ونقطة شمال، والرجل التانية نفس الوضع، واتأكد ان النقط اللي على الرجل اليمين في نفس اتجاه النقط اللي على الرجل الشمال، ونتأكد كده من الأطوال ان هما قصاد بعض بالظبط، المنتصف والنقط. طبعا دي النقط اللي احنا هنخيط منها، هنثبت منها الرجلين في الجسم. هنيجي هنا على الجسم برضو هنقيس مسافة اللي احنا عايزين ارتفاع الرجل يوصل عليها من اليمين ومن الشمال، وهنحط نقطة يمين ونقطة شمال، النقط دي اللي هتدخل فيها الإبرة. يبقى احنا حطينا نقط على الرجلين وحطينا نقط على الجسم، ومعانا الإبرة الطويلة، هنمر بالإبرة الطويلة من الرجل اليمين للجسم للرجل الشمال، وهنعمل دايرة داخلية ما بينهم. هتشوفوا دلوقتي ازاي. اهو انا بدخل من النقطة اللي ورا من اليمين للشمال بالخيط بتاعي، الخيط طبعا واخداه على 2 وخيط سميك عشان يبقى متين. ادخل في الرجل الشمال وبعدين ادخل في الجسم. طبعا لما بنكون محددين نقطة فخلاص الموضوع ما بيبقاش صعب علينا، وبتبقى الاماكن مظبوطة، مش بيبقى خياطة عشوائية. بطلع من النقطة اللي انا رسماها اهي كده، خلاص الرجل الشمال. هاجي بقى بالخيط ده وبالإبرة هدخل في الرجل اليمين من خلال النقط اللي احنا رسمينها بالشكل ده كده، وأعدي الخيط منها وارجع تاني جوه الجسم. طيب هعمل الحركة دي كم مرة؟ هعملها 3 أو 4 مرات. همر بالخيط بحركة دائرية ما بين الرجل اليمين والجسم والرجل الشمال لحد ما اثبتها كويس. هنا الرجل معوجة بعدلها، بسحب الخيط بتاعي كويس قوي وبمر اكتر من مرة، وبعدين بثبت كده. العروسة تقدر ان هي تتحرك، تقعد وتقف بكل سهولة. هاجي على الايد برضو هاخد علامات علشان تبقى تركيب الايد مظبوط. هاخد علامات وهشوف انا هحط الايد بتاعتي فين بالظبط، علشان ما تطلعش ايد لفوق وايد لتحت او ايد ورا وايد قدام. فانا باخد نقط اخيط عليها في الايد وفي الجسم، اهي نقطة وهي نقطة قصادها، نفس النقطتين دولت هرسمهم على الايد ودولت اللي هخيط منهم. واقيس بالمقاسات،
يعني اقيس بالمزورة بتاعتي المقاسات عشان اتأكد ان انا شغالة صح. يعني هبدأ اخد كده بإبرتي وهمشي جوه الجسم كده. بدأت بأول ايد، بروح على الايد التانية وبدخل الخيط جواها من النقط برضو، برجع على النقطة دي تاني لجوه الجسم من الشمال اليمين، بسحب الخيط وببدأ اثبت الايد. بعمل الحركة دي كم مرة؟ 3 أو 4 مرات. بمر بالخيط بشكل دائري جوه الجسم والايدين علشان تثبت معايا لحد ما اتأكد ان هي ثابتة كويس ومتينة، وكمان بتتحرك يعني ثابتة وفي نفس الوقت يعني قصدي متثبتة كويس وفي نفس الوقت بقدر ان انا احركها. بعدين بجيب قماشة ستريتش زي دي كده، ولو مش عندي ممكن استخدم جزء من شراب. طب ليه دي اللي بثبت عليها الشعر، متكونش طويلة قوي طبعا، تبقى صغيرة. طب فايدتها ايه كمان غير تثبيت الشعر؟ فايدتها ان هي هتداري الخياطات اللي ورا دي، هتداري تركيب الرقبة في الراس، تمام. وكمان هتعمل لنا جزء ممتلئ شوية اللي هو جزء الجمجمة من ورا، هنحط فيها شوية فايبر عشان يدينا شكل الجمجمة، لان الراس ما بتبقاش مبططة كده. اول حاجة هجيب خيط بنفس لون العروسة بتاعتنا قماشها، وهبتدي القط القماشة الاستريتش دي في راس العروسة. طبعا مش هقربها من قدام قوي من الحواجب ولا هبعدها لورا قوي عشان ما تبقاش المساحة ما بين الحاجب وما بين الشعر كبيرة قوي، يعني هوسطنها وهجيبها من ورا الودن كده وهبدأ اخيط وهتأكد ان هي غطت لي المساحة اللي ورا اللي هي مساحة خياطة الرقبة في الراس. كل دوت انا بلقط كده على ايدي، ما بركبش بمسدس شمع ولا حاجة، علشان مسدس الشمع مع القماش ممكن يفك وممكن يبقى فيه عيوب بعد كده في شكل العروسة. فالخياطة هي اسلم شيء. بحاول ان الخياطة ما تبقاش باينة قوي على قد ما اقدر، بثبتها كويس. طبعا كل جزء ده احنا هنخيط عليه الشعر فكمان مش هيبقى باين، ويفضل ان احنا نختار القماشة اللي بتتركب على الراس دي بلون قريب من لون الشعر عشان يبقى شكلها ظريف، حتى لو بانت من تحت الشعر يبقى شكلها مع لون الشعر ما فيش حاجة غريبة. خلاص كده كده نكون خلصنا النهاردة تركيب الجسم وتركيب الشعر. ان شاء الله الفيديو الجاي نبدأ نعمل لبس العروسة، وهيكون ان شاء الله من يعني اعادة تدوير ملابس قديمة. ممكن نجيب بس حاجات جديدة، حاجات بسيطة، كلف او دانتيل او شوية تل، حاجات بسيطة. اتمنى الفيديو يكون عجبكم، استنوني في الفيديو الجاي ان شاء الله مع لبس العروسة. سلام.